هادشي ما كيمنعش انني غنعطيكم نصائح جد مهمة كيفاش تخدموا les diffuseurs ديالكم. السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. كنقول لكم مرحبا بكم في قناة سويت سانت باي اشكال اللي غتستافدوا منها بزاف ديال الحويجات، كل ما كيخص العطور والمعطرات وكذلك الوصفات. لذلك كنقول لكم اللي ما abonné ش يت abonna في la page باش هكا يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تضغطوا على الجرس ودعمونا ب les likes و les commentaires، ومرحبا بكم جميعا. اليوم كانت عندي واحد الحصة تصويرية ديال المنتجات، وقلت اكيد غنشارك معكم الكواليس وكيفاش كدوز هاد الحصة التصويرية. وهنايا خديت السيبوره ديالي وخديت اللوازم لانني انا كنصور بها، ومشيت باش نصور المنتجات. لكن البنات انا غتكون مفاجاة، انا عندي الحساسية ديال la pollen، ومع بديت التصوير مع بدات شدات فيا الحساسية مزيان وما قديتش نكمل التصوير ديالي وحبست، ولكن خديت مقتطفات. هنا بديت كنقاد قبل ما تشد فيا الحساسية، بديت كنقاد شي شوية مع انا بديت مع هي تقول لي اجي لهنا والله لا صورتي في خاطرك. ولكن هادشي ما كيمنعش انني غنعطيكم نصائح جد مهمة كيفاش تخدموا les diffuseurs ديالكم وكيفاش تحافظوا عليهم لمدة اطول في المنزل ديالكم. كيف ما كنعرفوا ان les diffuseurs دغيا كيت consomma ودغيا كيمشيو، واليوم غنعطيكم حيله كيفاش يبقى لكم لمدة اطول. واول حاجة كنديروها هي ديك الغلاقه ديال ال diffuseur ما كنلوحوهاش، كنخبيوها وكنشدو العويدات كنفزقوهم بزاف مزيان، ومن موراها كنشدو الغلاقه ديال ال diffuseur ديالنا، وهكا كنشدو دوك العويدات كنفرقوهم على الغرف ديالنا، وكيبقاو دوك العويدات هما اللي كيرخيو لنا الريحة، وكنبقاو محافظين على le liquide ديالنا وحنا سادينو في ديك القريعه. منين كينشفوا لينا كنوليو عاوتاني نفزقوهم. هادشي الا بغيتو تحافظوا عليهم لمدة اطول، ولكن الا بغيتو تخليو هكا القريعه présentée ويكون عاطي ديكور، حاولوا ما ديروش العويدات بزاف، ديروا ثلاثة د العويدات maximum. وباش النهار ما يمشي لياش خاوي، قلت ضروري نمشي نقضي واحد الغرض اللي هو يا البنات مشيت باش نجيب السلعة اللي ناقصاني من البنت اللي كانت قدامنا، واي حاجة كيعجبني نوقف عليها بيدي باش هكا كنشوف شنو اللي غيصلح لي وشنو لا. هنا ضروري ما ناكل فرونشيطه معروفة عندنا في مكناس. وهنا وريتكم واحد شوية من بزاف ديال الوقت اللي مشى ليا هنايا، اكيد باش نختار شي حاجة اللي غتليق بالزبونات الكرام ديالي.